منذ قليل أعلنت القوات المسلحة وفاة أحد قيادات الهيئة الهندسية للقوات المسلحة اللي هو خالد شلتوت. وده الخبر اللي أعلنته القوات المسلحة المصرية. القوات المسلحة تنعي وفاة اللواء خالد شلتوت. قالوا إنه أثناء مشاركته في التعقيم ضد كورونا. الخبر نصه إنه توفي أثناء مواجهة القوات المسلحة لفيروس كورونا. بمزيد من الحزن ابن من أبنائها اللواء أركان حرب خالد شلتوت، والذي وافته المنية الأحد نتيجة إصابته بفيروس كورونا خلال اشتراكه في أعمال مكافحة انتشار المرض في البلاد. الله يرحمه ويصبر أهله. وفاة اللواء أركان حرب فيروس كورونا والقوات المسلحة تنعيه. لكن مع كل أسف الله يرحمه يصبر أهله، لكن مع كل أسف هذا البيان كاذب. هذا البيان كاذب في نقطة ان هو توفي وهو يواجه فيروس كورونا. لازم يكون في منطق للناس. فيروس كورونا ايه اللي الجيش نزل الشارع عشان يواجهه؟ وعلاقة شغلته ايه بمواجهة الفيروس؟ لا طبيب ولا ممرض ولا عرضة للتعامل مع ناس عندهم هذا المرض. ممكن يكون بصورة شخصية زي ما ممكن يحصل، ربنا يسلم الجميع، اي شخص الله يرحمه ويصبر اهله. انما التلزيق هذا كذب، مش محتاج هذا الكذب اطلاقا. النهايه انسان زي ال100 مليون مصري، زي المليارات اللي في العالم، ممكن يموت من الفيروس. ايه الداعي ان احنا نكذب هذه الكذبه؟ ميركل اهي لسه جايب لك الخبر رسميا. المانيا بتعلن، ما قالوش انها اثناء مواجهتها لفيروس كورونا. رئيسة الوزراء الالمانيه يعني. الخبر كاذب. ليه بقى؟ معلومة إصابة اللواء خالد شلتوت ووجود إصابات في الجيش المصري انفردنا بيها من عدة أيام، وكان عندنا المعلومات كاملة، ولم نذكر تلك المعلومات الكاملة، لكن ذكرنا رؤوس العناوين. انفردنا بهذا الخبر لإصابات قيادات القوات، بعض قيادات القوات المسلحة وأفراد القوات المسلحة في العاصمة الإدارية تحديداً، كانوش بيواجهوا فيروس كورونا، وبالاخص في الكيان. وهفكركم قلنا ايه. من القصص اللي انفردنا بيها، الله يخرب بيت ابو الانفرادات، امبارح اول الحلقه، الاصابات التي حصلت في العاصمه الاداريه وتحديدا في الكيان العسكري. بدانا الحلقه بده. وفي الكيان العسكري قلت لك لواء جيش و3 مساعدين و3 ضباط برتبة نقيب، وعدد لم نستطع او لم يستطع شهود العيان حصره من العمال اصيبوا بفيروس كورونا. النهارده عندنا شهود وفيديوهات من اللي حدث داخل الكيان العسكري، حاجه شبه البنتاجون اللي بني في العاصمه الاداريه. رسائل كتيرة وصلت لنا تتحدث انه اتقال لهم ان في 2 لواءات، هم اتقال لهم و2 عساكر في اشتباه باصابتهم للفيروس. لواء و3 مساعدين ليه و3 ضباط مهندسين برتبة نقيب وعساكر في الهيئة الهندسية للقوات المسلحة وعمال. لواء و3 مساعدين، 3 ضباط مهندسين برتبة نقيب وعساكر وعمال. وساعتها تحفظنا ان احنا نعرض الاسامي. دخلنا في نقاش كفريق عمل ورفضنا ان احنا نعرض الاسامي، رغم ان اسم خالد شلتوت، اللواء اركان حرب خالد شلتوت الله يرحمه، كان وصل لنا مع تلك المعلومات انه واحد من اللواءات الذين اصيبوا بالفيروس. لكن استقر راينا ساعتها، قد نكون مخطئين، خفنا من الاسامي، اكتفينا بالوضع في ظل التعتيم الكبير ده. انت طول الوقت ماشي في حقل الغام. متفاهمين حضراتكم ده تماما، ومتفاهمين ان احنا بنعترف، واعترفنا اكتر من مره ان احنا في معلومات يعني احيانا بنجبن ان احنا نقولها، لانه تاكدت معلومه الاصابات داخل العاصمه الاداريه، وان في لواء على الاقل
وانه 3 مساعدين و3 ضباط برتبه نقيب وعدد من العساكر. تاكدت المعلومات دي لانها جت اكتر من مصدر. الاسامي ما جاتش غير من مصدر واحد لم نعرضها حينها، ولكنها كانت اسامي يبدو انها صحيحه. رفضنا عرض الاسامي. ده كشف المصابين. لواء اركان حرب شفيع عبد الحليم داوود مدير اداره المشروعات الكبرى ايجابي كورونا، تم اخذ مسحه. لواء اركان حرب الله يرحمه خالد فتحي شلتوت رئيس اركان اداره المياه بالقوات المسلحه، 9 مارس ايجابي كورونا، 9 مارس. لواء اركان حرب محمود احمد شاهين رئيس اركان اداره المهندسين العسكريين، 9 مارس ايجابي كورونا. لواء محمد السيد فاضل الزلاط مساعد مدير اداره المشروعات، 9/3. لواء خالد مبارك حسين المكتب الاستشاري للهيئه الهندسيه، 10/3. عشان كده قلت لك في اضطراب رهيب في العاصمه الاداريه، وفي ظل اصرار العميل الصهيوني انه يستلم حاجات كتيره في 30/6 مش قادرين يوقفوا العمل. لكن الهرج والمرج اللي حصل تاني يوم، وهقول لك دلوقتي هنفرد لحضرتك بتفاصيل خطه العمل الجديده في عاصمه الندامه. عميد اسامه محمد عبد الحميد اداره المشروعات الكبرى، عقيد محمد جمال الدين محمد هيئه الهندسيه، رائد اسماعيل حسنين عبد الرؤوف، رقيب سماح عبد الهادي المجمع الطبي قوات مسلحه المعادي، جندي مصطفى عبد الباسط محمد سريه 722 قوات بحريه، عميد احمد محمد فاروق مستشفى الجلاء العسكري، عميد احمد جابر حسن، عقيد يحيى عبد الرحمن كامل دول معاشات، عقيد اسامه محمد سند، رقيب اول احمد رفعت حسن اداره المشروعات الكبرى. مخالط شوف الناس اللي بره الهيئه الهندسيه، واضح ان البؤره في الهيئه الهندسيه، بؤره الاصابات في الهيئه الهندسيه زي ما اكدنا كنا اول ما ننفرد بهذا الخبر. دول مخالطين، اخر 5 مخالطين، من اول احمد محمد فاروق مستشفى الجلاء العسكري لحد احمد رفعت حسن الرقيب اول. خد بالك انه شوف التواريخ دي سابقه لاي اجراءات، خد بالك. وتم التكتيم على هذه المعلومات للشعب، عن الشعب. مهمه جدا تلك التواريخ. وعرضنا ايضا بمشاهد من الكيان العسكري واللي بتوريك الهزه اللي حصلت بعد تاكد للناس اصابات اللواءات والمساعدين والعديد من الضباط. عارف والله عارف. هي الناس واقفه على الصينيه بتعمل ايه؟ يا عم في تحليل او في حاجه؟ ما هو لا، ما بص، طالما في حالات موجوده هنا مش هيطلع حد لما يحلل الرجال. ده صح على فكره. انا بقى لا والله ما بشوف البني ادمين حاطه مناديل وحاطه بتاع دي. يلا كده. روح خش على العربيات. خش روح فين؟ خش على العربيات. اهو العربيات اهي، هطلع البوابه احنا داخلين جوه ايه تاني؟ يلا بسرعه يا سد. العاصمه بتفضى، اركب بسرعه. ايوه كده خلاص كده يا عم، ناس كتير يا حبيبي كده خلاص كده. بصور اهو، انا بصور من ساعه ما طلعت.
كل ده انفردنا به فور حدوثه في العاصمة الإدارية. الشاهد ايه؟ انه بندعي للراجل بالرحمة وانه ربنا يصبر اهله، لكن ادعاء المقاومة ده ادعاء غير صحيح. انه اثناء مقاومة الفيروس الجيش كان عنده معلومات سابقة لكل اجراءات اتخذت وفي تأخير حقيقة في اتخاذ هذه الاجراءات. عندهم معلومات. انا مش فاهم يعني ايه السبب ان يذكر بيان الجيش فكره اللي هو خالد شلتوت مات اثناء مواجهته لفيروس كورونا. ليه ما يتعلنش انه الحقيقه وانه تعرض للمرض زي اي حد من البشر وهو في اطار عمله؟ زي حد من البشر، رؤساء ومسؤولين اتصابوا بشكل طبيعي. ما حدش ان هو كان اثناء معركته لمواجهه الفيروس اتصاب. لسه بقول لك اخر حاجه، وكل قاده الجيش اللي في العالم وقاده القوات اللي عليهم ما حدش قال لك انه بيواجه اثناء تضحيته من اجل الوطن. يعني مش عيب يا جماعه؟ مش لازم كل حاجه بجميله. رئيس اركان الجيش الايطالي ما حدش قال ان هو اثناء خدمته العميقه للوطن. خالد شلتوت الله يرحمه مات زي اي ناس كتير. لازم الكذب. قلنا من يعني اصابات بالفيروس قال لك اشاعات واكاذيب يا خونه. قلنا قيادات في الجيش اتصابت قال لك اشاعات يا بتاع. ويطلع في الاخر بعد غياب طويل يقول لك هي ليه الناس بتشكك فينا؟ 80 سنه بتشككوا فينا. خلال مسيره ال6 سنين على الاقل اللي فاتت كان دايما الدور اللي بيشكك في كل اجراء بنعمله قائم وموجود وهيظل موجود. التشكيك والحديث اقل ما يقال فيه ان هو حديث كاذب وفيه افتراء كثير. ده مش على موضوع كورونا بس، لا، دي حاله هتعيشها مصر زي ما انا قلت قبل كده على مدى اكتر من 80 سنه عاشتها مصر وتسببت في تشكيل حاله لدى المصريين من عدم الثقه. لا يا كذاب يا أشر، مش 80 سنة. هذه الحالة عاشتها مصر من سنة 54.